الله الرحمن الرحيم. اليوم راح نديرو لو كور تاع لو فوا اي فوا بيليير، وكي نكملوه ان شاء الله راح نديرو لو بانكرياس ونكملو الهيستولوجي دي لونيتي ديجيستيف. عندنا اول حاجه هذا لو بلان على لو كور لو فوا اي فوا بيليير. راح نقراو اول حاجه نقسموه، عندنا لو فوا وعندنا لي فوا بيليير. في لو فوا راح نقراو لورغانيزاسيون du parenchyme hépatique. On va voir la structure du parenchyme intralobulaire. L'organisation du parenchyme hépatique, on va les formations conjonctives et le parenchyme glandulaire. Ce sont des titres. Le détail, on va nous وثاني عندنا الستركتور دو بارونشيم انترالوبولير، وين عندنا راح نقراو لي زيباتوسيت، لي كابيلير سينوزويد، لا ترام كونجونكتيف دو سوتيان اي لي كاناليكول بيليير. بعدها راح نروحوا لي فوا بيليير، وين راح نشوفوا لا باروا دي فوا بيليير انترا هيباتيك. هي ما كانش هذا لو تيتر في لو كور، مي راح تفهموا من بعد بلي راح تقراوه لهنا بلا ما تعرفوا، تقراوه لهنا بلا ما تعرفوا. Et la paroi des voies biliaires extra-hépatiques, عندنا la paroi des vésicules biliaires. بعد ما نكملوا l'histologie proprement dite، واش راح نقراو؟ راح نشوفوا la vascularisation اللي فيها un système fonctionnel et système nourricier. هذا le système fonctionnel عندنا le système porto-su-hépatique et le système nourricier hépatico-su-hépatique. بعدها راح نشوفوا l'histophysiologie et le cytophysiologie. نبداو مع بعض لو كور تاع البروف، وين راح نشوفوا نجربوا هذه اسكو تهضر البروف ولا انا مانيش تهضر البروف. تهدرش بونس انا ايوه. عندنا راح نبداو مع الفوا اي فوا بيليير بيان سور. راح نشوفوا لو فوا اول حاجه. راهي تهضر البروف ولا انا سي با ما كاش فرار. تحوسي عليها ولا تحوسي عليها؟ اول مره نجربها. تحوسي عليها تهضر ولا ما نحوسهاش تهضر باش يبان الديابو خلاص هي ساكتة. ايوا نورمالمون مش تهضر عندنا لو فوا راح نديرو انتروداكسيون بيان سور سور البلان اناتوميك، واش هي هاد لو فوا من راهي جايه واش كاين فيها. عندنا لا سيتوياسيون تكون تحت لو سو لو ديافراغم، وي sous le diaphragme, dans la partie supérieure de l'abdomen. La partie supérieure. عندها هذا لو فوا تكون لوجي دون ليبوكوندر. عندنا ها يكون مقسم هكذا، راح يحكم لنا ليبوكوندر غوش، ليبيغاستر، اي راح تخلص لنا في اون بارتي في الليبوكوندر غوش. ميم سي راح تلقاو بارفوا يقول لك في لا لوج سو فرينيك دغوات، يعني ماشي الغوش، تلقاها في السو فرينيك دغوات. قلنا سي لا بلو غروس غلاند دو لورغانيزم، باينه عندها 1500 كيلوغرام عندها شغل 1,5 كيلوغرام chez l'homme. مش 1500. On a 2% du poids corporel. 2% du poids corporel. عندنا ثاني عندها 13% de la quantité de sang présente dans les 13% من le sang اللي كاين في الكور كامل. D'accord. Oui. دوكا نشوفوا عندنا
عندنا هذه لهنا لوب غوش، يعني هي متكونة من 4 لوب. عندنا غوش كودي دروات وغوش وكودي وكرانيا راح يكونوا في الفاس بوستيريور، ما يبانوناش اون في انتيريور. عندنا في لا بارتي انفيريور راح نلقاو لا فيزيكول بوليير تكون او نو دو لا بلوك ديودينا pancréatique. D'accord. وراح تكون sous le phénique, sous le diaphragme. اسمع، كاين حاجة اللي تخبط جو سي با كي تولي تهضري فين دوكا راني نهضر هاي دوكا فين؟ حابسة بالك جو سي با واحد حاجات هاي هنا هاي جات ولا كي تخدم بتراك باد شغل كي تخبط فيه يجي هذاك الصوت. جو سي با ولا ها نو كي راهي يجي تبوجي لا سوري، راهي تبوجي لا سوري راه يجي الصوت. بوجي لا سوري اسمع. نو ماشي، لا ما عنديش لا سوري. ها كونيكسيون بالك ولا منين هذا إلا راكب كيسمان رجلي الكيسمان شكون اللي يدير هذاني؟ نو ما كاينش كيتمان. طق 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 مش عارف هي نورمال ما ديرونجيش بصح نورمال. هي خلاص كملي مادام مش كيتما خلاص. هاي ذاك الخط. عندنا le foie possède tous les caractères d'une glande exocrine. Oui. وأندوكرين en même temps. الو اسمع. Oui. قلنا عندها تكون glande endocrine et glande exocrine. C'est pour ça راح تكون عندها le nom un glande amphicrine homotypique. علاش قلنا لهنا اي homotypique puisque عندها le même cellule. Les deux fonctions endocrines et exocrines راح يكونوا assurées par la même cellule اللي هي les hépatocytes. ايوه سي سا. Les hépatocytes لهنا possèdent une double polarité. كيفاش une double polarité؟ عندها deux pôles. Le pôle vasculaire هذا et l'autre يكون canaliculaire. هذا vasculaire correspondant à la fonction endocrine, une راح يكون en rapport avec les canalicules non les capillaires sinusoïdes et l'autre هذا راح يكون en rapport avec les canalicules biliaires. ايوه باش يدير لنا une sécrétion biliaire. صح كملي عندهم هذو راح نقولوا عليهم انفيكرين غراس على هذا الدوبل بولاريتي. داكور. Oui. Bien sûr عندها un origine endoblastique ماشي ميزوبلاستيك puisque طاح في الكيسيام وكاينين دي كيسيام هضروا وقالوا باللي ميزوبلاستيك بصح حنا انتوبلاستيك. وي دركا عندنا راح ندخلوا في l'organisation du parenchyme hépatique. قلنا فيها كاينه organisation du parenchyme hépatique, la structure du parenchyme intralobulaire. نبداو في هذه وين هضرت على زوج حوايج la formation conjonctive les formations conjonctives هادو et le parenchyme glandulaire. رايحين نبداو مع les formations conjonctives هادو. Ce sont des cloisons ou bien des travées هادو issus de la capsule de Glisson. هاد la capsule de Glisson هذه دونك اون بلو هذه اون بلو non ماشي en bleu ولا كامله؟ non
هذه خطيرة. هذه هي سي لي بارونشيم غلونديلير. لا كابسول هذه برك هذا الخيط الرافع عليها من كتب رسمته أنا. خلاص. وي ce sont des cloisons et des travées راح يجونا من la capsule de glissant هذو correspondant aux voies de cheminement des vaisseaux sanguins, des nerfs et des conduits biliaires intra-hépatiques. هي كيفاش نعرفوا هذه la capsule de glissant هي la capsule d'enveloppe du foie. D'accord, donc ce sont sont des cloisons et travées جايين من هذه la capsule. d'accord hein. Donc عندنا مع le parenchyme glandulaire. Bien sûr le parenchyme glandulaire découpé par هذوك les travées اللي شفناهم من قبل. travées conjonctives. بصح لهنا يكونوا incomplètes. باش نعرفوا دركا لي لوبول اللي هو l'unité histologique du foie et le lobe اللي هو l'unité anatomique du foie. lobule l'unité histologique, lobe هذاك c'est l'unité anatomique. d'accord ثم هذيك لي ترافي لي كلوازون راح يديروا لنا ديكوبمون تاع هاد لو كونجونكتيف incomplète en lobule. ثم كل هادو هما لي ترافي راح يديليميتيو لنا دي لوبول. chaque lobule عندنا يكون polygonal la plupart وين يكون hexagonal en 6 faces. d'accord donc 6 faces sous-dessous. donc كيما البومون كيما قلنا اللوبول هي اليونيتي هيستولوجيك هذاك الوقت اذا ما شاء الله. وي l'unité histologique. ايوا limité incomplètement par des plages conjonctives triangulaires ou quadriangulaires. عندنا هادو limité incomplètement في la périphérique كاينين des plages conjonctives ولا des espaces portes ولا اسمهم les espaces de Kiernan. هاد les espaces du Kiernan ومن بعد هذوك نفصلوا فيهم يكونوا soit triangulaires soit quadriangulaires. soit هنا مبينين triangulaires هنا راهم quadriangulaires. centré par une lacune vasculaire. نهزو هاد اللوبول عنده لهنا دي plages conjonctives triangulaires ou bien quadriangulaires اللي هما les espaces portes ولا les espaces de Kiernan. في ليكوسيان تلقاهم بزاف espace de Kiernan يقول لك espace de Kiernan. parfois وين يقول لك l'espace interlobulaire. d'accord donc هو اللي تقول en bleu هذا lobule et lobule entre les oui. l'espace porte voilà le Kiernan centré par une lacune vasculaire. هذا هو la veine centrolobulaire. la veine centrolobulaire. دركا رايحين نشوفوا l'espace de Kiernan. l'espace de Kiernan هذا فيه 4 sortes ولا 4 éléments اللي رايحين نشوفوهم دركا. هذا l'espace de Kiernan قلنا شفاه راح يكون interlobulaire. parfois يقول لك في الكيسيام يكون périphérique mais non ماشي périphérique راح يكون interlobulaire composé de 4 structures. parfois وين تلقى دي sources يقول لك 3 شغل على حساب تقسيم هما لي ميم بصح كاين لهنا البروف وين حسبت لي فيسو سونغان لي برونش لارتير هيباتيك وحده ولا فين بورت وحده مي لهنا جمعتهم بروف.
كل وحده كيفاش تقول. عندنا دي فيسو سانغان اول حاجه اللي هو عندنا لا برانش دو لارتير هيباتيك اي دو لا فين بورت. هذه عندنا لي فونت ou bien les capillaires lymphatiques لهنا هادو وين راح يقول لك دير لنا لو ريزو دو دريناج ليمفاتيك تاع لو كابسول دو غليسرين هذيك. ايوا اي دي فوا بيليير يكونوا انترلوبولير. هاد لي فوا بيليير راح نشوفوهم من بعد. اللي يقرا اناتومي تاع لو فوا راح يعرف كيفاش جايين هاد لي فوا بيليير وراح نلقاوهم. La section du conduit à lumière large bordée d'un épithélium simple. بزاف كيسيام هضروا على هذه lumière large. est-ce que عندهم lumière large ولا non؟ عندهم un épithélium simple ولا non؟ d'accord donc on a large ou simple en même épithélium Oui, simple large lumière جايه كبيره. lumière large والépithélium تاعهم simple. اه عندنا des fibres nerveuses يكونوا amyéléniques ماشي myéléniques destinées à la paroi des vaisseaux sanguins et des voies biliaires interlobulaires. Bien sûr, باش يديروا لنا la vascularisation et la sécrétion biliaire. باش نعرفوا هادو les branches hépatiques de l'artère hépatique et la veine porte. L'artère hépatique راح يدينا le sang riche en l'eau les hépatocytes et la veine porte هذا اسمهم les vénules portes يروحوا لنا les hépatocytes par un sang veineux يكون chargé de nutriments من عند les viscères digestifs. ما فيش CO2 ولا كيف؟ non لا فين بورت منين راح يجي لنا من لي فيسير الاخرين يهزنا لي نيترون من عندهم ويديهم لي زيباتوسيت والارتير والارتير هيباتيك راح يجيبوا لنا هذوك لي زارتيريول ثاني راح يروحوا لي زيباتيك لي زيباسوت لي زيباتوسيت يديو لهم سان ارتيريال يكون ريش اون او دو. دونك الاو دو يجيهم من الارتير ولي نيتريمون يجيهم من لافين هكذا. وي وهي وين تمد السي او 2 تمدوا لافين بيان سور لمن وبعد راح يديروا لنا في لا 20 كاف انفيريور راح يديروا لنا كلش. داكور ياك عندهم البال سونترولوبيلار ولا كيفاش كي تبات السي او 2 تبات في البال سونترولوبيلار ولا كيفاه؟ وي في لا فين سونترولوبيلار بيسك راح من بعد راح يدير لنا في لي فين سو هيباتيك ومن بعد يروح للفان كاف انفيريور بعد راح يدير لنا حتى لو 20 كاف انفيريور. داكور دونك دوك نشوفوها ان شاء الله. هاي داكور كونتيني نشوفوها في لا فاسكولاريزاسيون دوك ميم سي اذا ما شفتهاش لهنا وما ركزتش بيان اذا كنت قاري اناتومي راح تلقاها. معليش وي عندنا لو ريزو ليمفاتيك هذا يكون دريني بار هضرنا عليه. وعندنا لي فيبر نيرفوز اميلينيك هذو راح يديروا لنا لينيرفاسيون تاع لي باروا دي فيسو سانغان وهذوك لي فوا بيليير. سي بون فوتو سي بون. عندنا هذا لي باسبورت لو كيرنون اون جينيرال راح نشوفوا هذا لا كوب هيستولوجيك. عندنا لهنا سي لا برانش دو لا فين بورت. عندنا لو كانال بيليير. عندنا لي فيبر نيرفوز اميلينيك كانوا في لا بيريفيريك تاع هذا ليسباس. عندنا لي برانش دو لارتير هيباتيك هاهم. عندنا لو فونت ليمفاتيك. هذا لو فونت ليمفاتيك هو كيما لي كابيلير سينوزويد راح هذوك لي سيلول هيباتوسيت راح يديروا لنا فيهم هذاك لا لينف
ويديو لنا حتى لو ريزو ليمفاتيك سوبرفيسيال. داكور. دونك هنايا باش تعرف لافان والارتير وين راهم باينه. الارتير دونك عنده اون لوميير ريغوليير، بصح هنايا لافان شوف كيفاش دايره لافان تاع لا لوميير تاعها وجاي بلو فين، مش كيما وي الارتير بيان بيان سور. سور. دركا حنا في هذه واو نزلنا 10 دقائق. روحي برك. حنا قلت لك في اللوكور هذا ماناش حين نقراو لي باروا تاع لي زارتير وكامل بيسك قريناهم. هذا باش تعرف برك ماشي. دركا راح نشوفوا لا ستريكت، كملنا مع لورغانيزاسيون دو بارونشيم هيباتيك. دركا راح نشوفوا لا ستركتور دو بارونشيم انترالوبيلير. انترالوبيلير وين قلنا عندنا راح نشوفوا واش كاين فيه 4 سورت كيما هضرنا. عندنا les cellules hépatiques ولا les hépatocytes يكونوا disposés en travée de Raynaud. هذو هما les travées de Raynaud يكونوا عندهم un forme d'un mur. ومن بعد درك نفصلوا فيهم des capillaires sanguins ou capillaires radiés ou bien sinusoïdes ثاني. La trame conjonctive de soutien اللي هي les fibres de grillagé. عندنا لي كاناليكول بيليير. شفاو برك باللي لو بارونشيم انترالوبيلير سيتون دو لا فين سنترولوبيلير. هذا هو لو فين سنترولوبيلير. حتى لهنا واش كاين لي سباس بورت ولا لي سباس دو كيرنا. هذا هو. داكور. دوكا راح نفصلوا في شاك إليمون. Maintenant, les cellules hépatiques. Les cellules hépatiques sont agencées en une ou parfois deux fils à direction. Ils sont généralement radiaires. Maintenant, les radiaires, les travées de Raynaud. Parfois, ils sont deux, voilà un. شوفوا لهنا كيما عندنا 1 و 2 directions radiaires تاع هاد لي ترافي formées par les cellules hépatiques. لهنا عندنا une seule direction radiaire. لهنا نديروا ليماجيناسيون. شوفوا عندنا لهنا امير جدار نتاع لي هيباتوسيت. راح يديروا لنا دي ستيل راديير دي رادياسيون هذيك ويكونوا ديسبيرسي يعني في au niveau du parenchyme من la veine centrolobulaire حتى la périphérique du lobule. D'accord, non, c'est clair. Oui. دركا راح نشوفوا لي لا فورم نتاعو. قلنا يكون بولييدر دو 6 ا 8 فاس. لهنا البروف كتبت لنا حاجه وحطت لنا دي زيماج حاجه وهضرت لنا حاجه. قالت لنا فيهم من 6 حتى ل 8 فاس. وفي الفوكال قالت من 6 حتى ل 12. مي لهنا اذا ذكرت لنا لي بنتايدر يكونوا خماسي. لي زوكتايدر هادو يكونوا عندهم 8 فاس. ديكايدر هادو يكونوا عندهم 10. دو ديكايدر يكون عندهم 12. داكور. نورمالمون سما من 5 ل 12. وي من 5 ل 12 نورمالمون. صح معليش. اون ميكروسكوب اوبتيك وين راح عندنا نشوفوهم اون ميكروسكوب اوبتيك. كاينين دي في البلان سيتولوجيك راح نشوفوا دي كاركتير في الميكروسكوب اوبتيك وكاين حوايج نشوفوهم في الالكتريك وما نشوفوهمش في الاوبتيك. عندنا بريزونت دو فاس بوردي بار ان كابيلير. دو فاس عندنا باغ اكزومبل دو فاس هادو سواء يكون عنده فاس وحده ولا دو فاس. كيف عندنا فاس وين تكون عدد دو فاس هم. وي فاس يكون
شوف عندك présent deux faces bordées par une capillaire اللي هو لي بول اللي يكونوا بول فاسكولير. اها دو فاس تكون سواء تكون فاس وحده ولا دو خلاص. يكونوا في لو بول فاسكولير، يعني راح يكونوا اون كونتاكت مع لي كابيلير سينوزويد هذا كيما هنا. ايوا وكيما هنا ثاني كاين ان كابيلير سينوزويد. في لي زوتر فاس اللي راح يكونوا انترن باغ اكزومبل لهنا عندنا دو فاس قادره تكون 3 4 حتى وين تكون ثاني كامل انترن sont appliqués contre celles des cellules voisines. Par exemple نهزو هذه لا سيلول voisine اللي قدامها ولا سيلول voisine اللي قدامها ولا سيلول اللي قدامها ثاني راح يديليميتيو لنا une gouttière pour le canalicule biliaire. هذه هي لا canalicule biliaire هذه. هاكا كيما هي هنايا وهنايا هذا هما. وي هذه ثم وين تكون لا سيكريسيون بيليير ولا وين؟ لا سيكريسيون بيليير. ايوا دونك تروح ثم ومن بعد تجمع في هذاك لو كانال هذاك كامل ولا تروح لا فيزيكول؟ تروح لا فيزيكول. عندنا ثاني قلنا لو سيتوبلازم نتاعها يكون بازوفيل. الشفاو يكون بازوفيل ماشي اسيدوفيل وماشي نوتروفيل. renferme 1 à 2 noyaux nucléoles. عندنا باغ اكزومبل هنا اي 2 noyaux ولهنا عندنا un seul noyau. Bien sûr, par des techniques spéciales, il faut des chondriums abondants et un Golgi supranucléaire, ou là parfois on تلقاوها juxtanucléaire, c'est le même. وعندنا des divers enclaves هادو soit يكونوا les flaques de glycogène هادوك puisque ومن بعد راح نفهموا كلش علاش الجليكوجين. عندنا des gouttelettes lipidiques وعندنا les grains sidérophiles. sidérophiles هادو عندهم la propriété de fixer le fer. ريشيرشيت عليهم بيان ما لقيتش لو رول اكزاكتومون علاش راهم في هاد لا سيلول وش هو لو رول جينيرال، بصح قال لك عندهم لا بروبريتي دو فيكسي لو فير. داكور دونك الجليكوجين يتخزن ثم ياك ستيل ريزيرف. الجليكوجين وي يتخزن في لو فوا مي وين راح نلقاوه في لي كابيلير سينوزويد بار دي سيلول ومن بعد راح نقراهم اللي هما لي سيلول ديطو. دونك حنا شحال عندنا تيب دو سيلول في لو فوا كامل هادو ايباتيك هما الصح لي زيباتيك ها عندك باغ اكزومبل لي سيلول دو كيب فير هادو اللي هما لا فورم دي ماكروفاج او نيفو دو فوا كيب فير عندنا لي سيلول ديطو هادو داكور دونك عندنا 3 تيب ولا 4 هكذا. وي ماشي زعما خلاص في الاخر نديرهم كامل. يا كونتينيو في لو شيما نوريك كلش باش فيه برك وين راه جايه لو كاناليكول بيليير وين راه جايه لو كابيلير سينوزويد. دونك هذه ميكروسكوب الكترونيك. اسمع راحت ولا انا نيميت نسمع مش عارف يا راح تهضر وحدها يا سنة لا سوري مش تحرك صافي نشوف بالك ديزاكتيفات المايك لا بالك ما راح تمشي. عندنا دركا كملنا مع الميكروسكوب اوبتيك واش رايحين نشوفوا فيه وراح نشوفوا الميكروسكوب الكترونيك واش نقدروا نشوفوا كوم كاركتير في لا سيلول هيباتيك. عندنا رايحين نشوفوا اول حاجه ممبران بلازميك وين ما نقدروش نشوفوه في الميكروسكوب اوبتيك هذه باينه يكون اريتي بار دي ميكروفيلوزيتي مي راح يكونوا او نيفو دي كابيلير سينوزويد يعني في لو بول فاسكولير دو لا سيلول راح نلقاهم لهنا
Oui. ايوا Et du côté du canalicule biliaire اللي هو le pôle biliaire de la cellule. ثاني راح نلقاو هاد لي et du côté راح نلقاو هادو لي ميكروبيلوزيتي ثاني في البول biliaire de la cellule. عندنا en le versant sinusoïdal عندنا تسمى وين راح نروحو la membrane راني درت انا هاي بسم الله. تحب تقول وي في la membrane هذا في الممبران بلازميك. قلنا sur le versant sinusoïdal عندنا هاد la membrane cellulaire يكون séparé مع l'endothelium capillaire. L'endothelium capillaire par un espace périsinusoïdal اللي هو l'espace de 10 هذا. اشفاو عليه بيان. دونك اشفاو على دي سيلول هنا 10. دونك هنا عندنا دي سيلول في بين الاخر والاخر. دقيقه باش نقطعك. وهذو وي. اللي كاناليكول اللي جاي هنا دقيقه les canalicule هادو. biliaire. كاين هنا الميكروفيلوزيتي ولا ما كاينش؟ قلنا ما الميكروفيلوزيتي كانش بس. بيسك نو ما كانش. اذا هي على حسب اذا كانت مسميها سيلول فازين كاين ولا لي لا. زانفالفيناسيون. دونك وين كاين هي قلنا وين كاين سيلول فازين خلاص ما وين كاين لا يشكلوا هذوك لي كاناليكول بيليا. وي. وهنا هم دايرين دونك صح ديسموزوم انتر سيلول اي سيلول. هم دايرين كاناليكول بيليار ثاني. المهم راك فاهم انتر سيلول وسيلول دائما تلقى لي كاناليكول بيليار. وي. اها عندنا قلنا لي باتوسيت شفاو برك هذيك بيسك طيح كيسيان. لي باتوسيت ركزوا ماشي اي اندوتيليوم. الاندوتيليوم كابيلير برك بيسك لهنا واش كاين لي سيلول لي كابيلير سينوزويدال ويكون لهنا ليسباس دو 10 اي كتباتو البروف. ها هو ليسباس دو 10. لوندوتيليوم كابيلار هو اللي لقيناه في الكارديو. هذوك اللي جو هكذا مشا كيف نسيتهم. واحد لي سيلول هكذا نسيتهم ومن بعد لما مغان بازل محوطه بهم. هذا هو السيلونتوتيليوم كابيلار. وي. سينيزويد كابيلار سينيزويد. والسينوزويد ياك لقينا واحد 3 تيب ولا. كمل اسمه. قلنا دركا مع هذه كانت في لو فيرسون سينوزويدال. اش فيها برك كاين ليسباس دو 10 هذا يكون انتر لي لوندوتيليوم كابيلار اي لو بول لا ممبران سيلولير تاع لي باتوسيت. عندنا لي كاناليكول بيليير يكونوا سون فورمي بار دي ديبريسيون دو اونغوتيير. راح يكونوا هذا تصرا لهم ان ديبريسيون اونغوتيير. اها وي. de la membrane plasmique des hépatocytes. adjectant يعني هاد لا سيلول مع هاد لا سيلول voisine اللي لازقه فيها راح يديليميتيو لنا دي ديبريسيون اونغوتيير اللي هما لي كاناليكول بيليير. داكور. واش يديروا راح لا بيرميسيون بور لا باساج دو لا بيل. عندنا لو سيتوبلازم يكون ريش هذا لو سيتوبلازم في لو فيرسون دي كاناليكول بيليير يكون ريش ان اسمهم لي ديسموزوم. entre cellules et cellules bien sûr. وي باش يديروا لنا يمنعوا هذا ليسباس انتر سيلولير باش ما يتفتحش. باش يخرج فيه لابيل. ايوا سي سا. وي. يخيطوهم دونك كيما لي جونكسيون سيري هذاك كنا نشوفوهم السيل. وي لي جونكسيون سيري. دركا كملنا قلنا باللي لو سيتوبلازم ثاني اي ريش اون ديفير اورغانيت. راح يجي كو سيام ثاني وين يقول لك
عليهم est-ce que elle est riche ولا pauvre. أي معمرة. نقول لكم برك علاش تشفاو باللي ريش اون ديفير اورغانيزم. انا في لي سيلول هيباتيك راح تكون اسيوري دو فوا اكزوكرين اي اندوكرين في لو ميم طون. دونك لازم تكون فيها كلش بيان سور. دركا رانا مع لي كابيلير غادي ولا اللي نسموهم لي كابيلير سينوزويد يكونوا لوجي entre les travées de ريماك. قرينا لي ترافي دو ريماك وقلنا هما هادو لي مطارق. oui occupés par les hépatocytes ou bien formés par les hépatocytes راح anastomoser entre eux pour former l'étoile de Erin هذا. عندنا يجونا من لي 20 بيريلوبيلير. لي 20 بيريلوبيلير هادو راح يجينا هادو لي كابيلير غاديي ou bien sinusoïdes pour former l'étoile de Erin هذا. Erin علاش راح يدير لنا لا فاسكولاريزاسيون نتاعو و لو فونكسيونمون en même temps pour terminer في la 20 centrolobulaire هذا. داكور. يتولد إيرين هذا تاع أتاك أون تايتن. صح كملي. أنوار عندنا لهنا coloration histologique des lobules hépatiques ou bien préciser le parenchyme hépatique en encre de Chine هذا. l'encre de Chine هو تبان لكم باللي اكتشفوه في لاشين مي لا هو كان اكتشفوه في الهند ومن بعد باش عرفوه تاع لاشين. على ما داروش دولاند. par exemple كنا نروحوا لي زانغلوفون وش يسموه لونكر دو انديان. داكور. حنا برك نسميه لونكر دو شين. خلاص. لي كابيلير سينوزويد راح يبانوا لنا en noir même si puisque راح يديروا لنا il se termine dans la veine centrolobulaire تسمى راح يبانوا لنا en noir ثاني. قالت لك وش يكشفوا به هاي قالتها داكور خلاص. مازالت ما فهمتهاش. لا خلاص قلت انا ماما قبل ما تقوليها. شوف هو باش يكشفوا به لا بليبار يكونوا باش نعرفوا لا كابسول وين راهي. ها مي لهنا اي شغل يدخل برك يدير لنا الطريق تاع هذاك لسان. سي هذا هيا بيان دونك كونتيني. دركا رايحين نشوفوا لي كابيلير سينوزويد في الميكروسكوب الكترونيك. لا باروا دي سي كابيلير تكون ديسكونتيني توجور. l'endothelium est fenêtré dépourvu de membrane basale. ما عندهاش une membrane basale. دونك هكذا يكون ديسكونتيني و en même temps ما عندوش membrane basale. Oui. عندنا l'espace péricapillaire ou l'espace de 10 هذا اللي حيكون هنا l'espace de 10. Oui. Séparer l'endothelium de la cellule hépatique et renferme des cellules spécialisées dans le stockage des graisses. On a des cellules spécialisées dans le stockage des graisses. Les cellules d'étau. Les cellules d'étau, il y a l'ancienne nomina. نسموهم les cellules à vacuole lipidique ولا نسموهم les cellules étoilées ولا les cellules
سيتولير. علاش نسموهم سيتولير ولا ايطوالي؟ عندهم اون فورم ايطوالي. داكور، وين يجوا هادو في ليسباس؟ وي يجيو لنا في ليسباس انتر ليسباس دو 10 et l'endothélium de la cellule hépatique. خلاص. دوكا نوريكم واحد لا فوتو ولا خلي حتى نكملو. صافا ساهلين لي نوميناسيون تاع اليوم. ايطو، ايرين، عاد باش تعرفوا ياك علاش ايطو. سموها ايطو؟ لا علاش يا سموها ايطو؟ كيفاش؟ تسمعوا على جوار تاع البارسا. هذا كان يدريب لي 10 سموها على واحد مرات دونك سموه الميدسان. 10. اه سموها على واحد لو ميدسان جابونيز هذا اسمه توشيو ايتو. هو اللي حضر اه لنا لا ميثود دو كولوراسيون تاع لي غريس pour identifier هذاك لو ستوكاج دي غريس في لو فوا. داكور خلاص. انا ما نتبعش البارسا اللي كان قلت لك. دركا رايحين نشوفوا اون كوب هيستولوجيك. عندنا هادو سي لي سيلي، هذا سي لو لافين سونترو لوبولير. هادو اللي هما لي سيلول ديتو رايحين يكونوا هاد مي راهي دارت لنا البروف هاد الفلاش لهنا. هادو مي سيلول هيباتوسيت، وهذا سي ليسباس سينوزويدال. هنا راح يكون انتر هاد ليباتوسيت اي ليسباس الكابيلار سينوزويدال. جو سي با ما بها ماهيش دايره لي فلاش، ماهيش باينه بيان اصلا. دايره هذا اللي دايره واحده. هذا وين راه الكابيلار؟ وين راه الكابيلار سينوزويدال؟ ولي كابيلار سينوزويدال يبان شغل حاجه اي تاع دونك لوميير، كوم اون لوميير. خلاص. اللي عنده هذا كيسيون ثاني يقولها. كابيلار، واش قلت عباس؟ هذا ثاني كابيلار هذا اللي راه جو سي با بها الضغط. وي كابيلار. دونك سي سا كابيلار. يقولنا يجي بساميها. وي كان مزيان. دركا رايحين نشوفوا لا ماكروفاج. لا سيلول دو كيبفر. هذه لا سيلول دو كيبفر هي اون اوتر سيلول رايحين نعرفوها في لي كابيلار سينوزويد اللي هي لي ماكروفاج بروبر دو فوا. على بالنا بها يكونوا حاكمين لنا 30% دو توت لي سيلول هيباتيك. هاد لي سيلول دو كيبفر نلقاهم في لا لوميير دي كابيلار سينوزويد. وي يكونوا ستيلير او راموز. شوفوا لا فورم تاعها. داكور. وي في دي سيي دون لا لوميير دي كابيلار. ها هم لي سيي هادو لي كابيلار. عندنا بيان سور اذا كانوا ماكروفاج راح يكونوا ريش اون ليزوزوم اي فاغوزوم باش يديروا لنا هذاك لو براساج ولا ديغراداسيون كامل. Oui, la macrophage intervient dans le métabolisme. Du fer. Oui, le métabolisme du fer. وعندنا la dégradation de l'hémoglobine. اللي قرا لي زوليغو إليمون راح يقراهم هاد. La dégradation des immunoglobulines ou de la biligénèse, la formation de biogénèse de la bile, l'épuration des substances toxiques du sang. راح نديروا l'épuration تاعهم. ثاني كنت نحسب دير لا فاغوسيتوز برك يا اخي. شوف واش ظهرت. معليش دوكا رايحين
شفتوهم من راهم جايين توجور في لا لوميير تاع لي كابيلير. عندنا دوكا اون كوب هيستولوجيك رايحين نشوفوا لي سيلول دو كيبفلر هادو. دايرتها لنا اون فلاش، هاي فلاش يكونوا في الكابسي لا كابيلير سينوزويد. هادو شكون يعرفهم؟ ايطو. هادو من لي سيلول هيباتيك. ايوا عندنا دركا لي اون اوتر كوب هيستولوجيك. وي عندنا لا لوميير سينوزويد هاي باينه. عندنا هاي لا لوميير هذه جايه شغل نواري بلون ماشي تبان كامل. هذه سي لي سيلول هيباتيك. سيلول هيباتيك هذا سي لانكليزيون ليبيديك تاع لا سيلول دي زيتو. قلنا بلي هو يدير لنا الستوكاج دو لا غيس. هادو لاكاس هذا هم. ولهنا المتحدث اللي هي لا سيلول دو كيبفلر راح تكون في لا لوميير تاع لي كابيلير سينوزويد. بيان سور باسكو سيت اون ماكروفاج. سيت ان ماكروفاج يكون يسيركولي في لو سون بالك. عندنا دركا وين راحت لا ترام كونجونكتيف دو سوتيان اللي هي كملنا مع لي زيباتوسيت مع لي كابيلير سينوزويد. راح نشوفوا لا ترام دو سوتيان دو بارونشين. وبعد تبقى لنا الاخرى اللي هي لي كاناليكول بيليير اللي راح يكونوا انتر لي سيل انترالوبولير ما بين لي سيلول هيباتيك. اسمع دقيقه كاين اون كيستيون. وي كوكي ليلي قالت لك كيفاش كيبفر هذه دير بيلي جينيز، وقلنا من الديبي لو سول تيب سيلولير اي هيباتوسيت اللي يدير لا سيكريسيون بيليير. صح هذيك دير لا سيكريسيون بيليير. كيبفر قلنا دير لا بيلون جينيز. اش معناتها بيلون جينيز ولا؟ قلنا بارتيسيب ما قلناش لو سول تيب سيلولير. ذكرت هضرنا باللي لو سول تيب سيلولير ما هضرناش. مش فيتش. ما هضرناش. البروف قالت لك كتبتها. دونك نقول حنا واش قلنا لا بيلو جينيز. وي ولي سيلول هيباتيك واش يديروا؟ لي سيلول هيباتيك عندهم اكزوكرين واندوكرين. اكزوكرين راح يديروا لنا لا سيكريسيون في لي كابيلير سينوزويد. وعندنا لي كاناليكول بيليير راح يديروا لنا لا سيكريسيون بيليير. بصح واقيلا هذه بيلوجينيز واقيلا البارتيسيب ولا كاش ما كاش حاجه. قلت لك بارتيسيب وانا شنو نقول انور. واش بيك تي؟ عندنا نجاوبوا في الطفله قالت لك قبيل قلنا لا سول هي كملي نورمال. كملي قلنا فهمت الطفله. جو سي با قالت لك معليش. قالت لك معليش ميرسي. كملي الاخرى من بعد سهل نحوس عليهم بعد. لا شغل باينه ماشي زعما. معليش دوكا نشوفوا اكزاميني اون ميكروسكوب اوبتيك افيك دي تكنيك سبيسيال وين راح نشوفوا هاد لي ترام كونجونكتيف دي فيبر دو كولاجين continue d'un lobe à l'autre يعني من lobe à l'autre pour former l'espace pour former le trame. راحين يكون unis les fibres conjonctives de l'espace de Kirnon. les espaces de Kirnon اللي راح يكونوا في la périphérique يكونوا interlobulaires et في l'espace et la paroi de la veine centrolobulaire راحين يكونوا هكذا حتى le centre
la veine centrolobulaire. Mhm. عندنا في هذه la trame de soutien parfois يعني toujours ماشي parfois راح نلقاو في الكسيام يقول لك لي فيبر دو غرياجي. هذا لو فيبر دو غرياجي هو يقول لك لو ترام دو سوتيان مي هو اون بليبار راح يكون السيبور تاع هذاك لو بارونشيم هيباتيك. عندنا فيه دي فيبر غاديي راح يكونوا لهنا لي فيبر غاديي. عندنا لي فيبر دو تري هادو فيبر ريتيكولين اللي راح يكونوا في هذا يكونوا عندهم دي ترافي دون لو دي فيبر ريتيكولين en cercle les travées de Remac اللي هما occupés par les hépatocytes et les capillaires sinusoïdes. Donc شكون اللي يعرف الفرق ما بين لي فيبر دو كولاجين ولي فيبر دو ريتيكولين؟ عندك لي فيبر دو كولاجين هذا الكولاجين. نو ماشي راني نحوس في لي كومبوزيسيون. لي فيبر دو كولاجين وي راح تكون عندهم في formés par les fibres de collagène, les fibrils de collagène. Par l'association des trois acides aminés. كاين من تالي يختلفوا فيها نورمالمون لا ديفيرونس من Oui, تالي les fibres de réticuline هما des fibrils برك entourés par des glucides. هذوك les glucides هما اللي يمنعوا لنا هذوك les fibrils باش يجتمعوا ويكونوا لنا les fibres de collagène. سيس. Oui. لي فيبر غادي قلناهم. عندنا لي فيبر دو تريس هادو اللي هما فيبر دو ريتيكولين اون سيركل لي ترافي دو ريماك والله لي كابيلير سينوزويد. لي كابيلير سينوزويد راح يكونوا انتر لي ترافي دو ريماك. عندنا لي فيبر اونيسونت هادو هما اوسي دي فيبر دو ريتيكولين مي راح يسوليداريز انتر لي فيبر دو تريس. هادو راح يكونوا entre les fibres de Tréis. هادو les fibres de Tréis راح يكونوا من وهذم les fibres de هذم les fibres unissantes هادو. D'accord. دركا شفنا في لا ترام دو سوتيان قلنا فيها 3 فيبر. عندنا دركا لي كاناليكول بيليير. لي كاناليكول بيليير راح يكونوا intralobulaire mais aussi راح يكونوا intercellulaire. فهمت؟ راح يكونوا entre cellules hépatiques par exemple entre 2 4 ou bien 3. عندنا يكونوا entre les faces ou les arrêts contigus هادو les bords les adjectants entre les 2 ou 3 hépatocytes. les capicules هادو عندهم une paroi propre تما ما عندهمش une paroi propre تما الباروا تاعهم حتكون par les cellules hépatiques. La membrane des cellules hépatiques, elles sont délimitées par les membranes des cellules hépatiques, c'est ما عندهمش une paroi propre. C'est ça. Oui. Sont des simples dépressions en gouttière permettant le passage de la bile. Bien sûr, عندهم يديروا لنا des canalicules biliaires. Oui. كملي. قلنا سي كاناليكول عندنا في لا بيريفيريك تاع اللوبيل هذه سي لوبيل مي في لا بيريفيريك كاين rejoint le canal biliaire de l'espace de Kernon. فهمتوا؟ هذا هو l'espace de Kernon اللي راح يكون interlobulaire
par des canaux d'union اللي يسموهم les passages de Erin هادو. عندنا les passages de Erin قلنا نلقاوهم les passages de Erin وين لقيناهم؟ les passages de Erin وين لقيناهم؟ في ليفان هذوك اللي يجيو من يتجمعوا باش يروحوا لفان سونترو لوبير هكذا سونترو لوبير. وي قريناهم في لي كابيلار سينوزويدال هذوك. كان في ذاك قلنا بلي هما لي زيتوال دو ايرين هذوك. يكونوا على شكل الفي ولا هكذا. شكل ايطوال هذوك يكونوا ايطوال نجمة نتخيل. قالت لك s'il te plaît refais cette slide. عادي برك هذه لي كاناليكول مالغري انا لسه في سطر الزوج كما رجعت. لا في لا بيريفيريك تاع هادو لي كاناليكول هادو راحين يكونوا في لا بيريفيريك تاع اللوبيل rejoint les canaux biliaires de l'espace de Kirnon. عندنا le canal هذه راهي مش تبان. دونك راح يجملوا فيها يجوها. وي هذه هي لو كانال. وي كانال بيليير راح تكون في l'espace de Kirnon par l'union des passages de Erin هذا. يبانوا هنا. La paroi de ces derniers est faite d'un épithélium cubique cylindrique repose sur une vitrée. Une vitrée هذه هي l'ambasal. اش فاو بلي تكون كوبيك ولا سيلندريك؟ اش فاو عليها بيان؟ سمعيني بصراحه قد ما نقدرش نتخيل هذيك ترى جايه لي سباس كيف القناه اللي تدخل بيناتهم ولا كيفاش؟ وي فهمت كيف لو شيما هذه ادروس ولا اغاش؟ قول عبد الصامد كل شيما هذه هما خلاص قلنا دي كانال هذه لي كاناليكول راح يروحوا فير لا بيريفيري بهذا دي كانوا اسمهم ايرين. هذا ما كان نورمال يصبوا في نعاود هذا. شوف عندنا لهنا هذا عندنا هذا هو ليسباس دو كيرين هذا وعندنا لا بيريفيريك اللي هذوم لي كاناليكول بيليير راحين يدخلونا في le canal biliaire par un passage de Erin هذا. هذا قاع باساج ديرين هذا. ما تشفاش اذا قلنا حنايا في لي كابيلار سينوزويد قلنا باللي ايطوالي ماشي شرط لهنا يكون ايطوالي. فهمتك الله. فهمت هذيك فهمتها ولا نو؟ فهمها فهمتها عندنا لهنا لي سيلول. وي هذه سي لا لوميير. هذوم سي لي سيلول épithéliales. Un épithélium et le paroi du canal. هذه سي لو كانال بيليير. بيسك حنا ما قريناهمش في الكارديو ما قريناش لي كانال بيليير. فهمتوا؟ هذه سي لا لوميير. ليبيثيليوم تكون كوبيك ولا سيلندريك عندها اون فيتري سور اون فيتري وهذوك لي سيلول ابيثيليال كاينه لا لوميير. Au niveau du canalicule biliaire في الميكروسكوب électronique راحين نشوفوا باللي la membrane plasmique des hépatocytes. Oui non. Oui. هذا هي. Des hépatocytes limite un canalicule biliaire يعني la membrane منا
entre deux cellules adjacentes, on délimite une canalicule biliaire. هذه هي le canalicule biliaire. هذه هي تكون érissée de microvillosité. Les microvillosité قبيل محمد عبد الصمد قلنا باللي وين جاي اسكو في لو بول biliaire كاين دي ميكروفيلوزيتي هما وي كاينين بصح au niveau de le canalicule biliaire برك ما تشوفش هذا سي فاسكولير هنا هذا نفس اللي كيما راه الفوق. دونك هذا دوك من احمر ومن احمر ومن احمر و انفير سي هنا في لي كاناليكول. لا كاناليكول تكون برك لي ميكروفيلوزيتي لهنا دو كيفاش في لا بارتي وين كاينه لا كاناليكيل برك. وي وكاينين دي جونكسيون قلنا باغ دي ديسموزوم لهنا pour isoler les canalicule des restes de l'espace intercellulaire باش هذيك لا سيكريسيون biliaire ما تفوتناش l'espace intercellulaire. Très bien. كاين ديسموزوم منا وديسموزوم منا. عندنا دركي في هذا لهنا نبانو لنا لي ميكروفيلوزيتي بيان. هذه هي les canalicule biliaire. هادو هما لي ديسموزوم زون دو جونكسيون